الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالخوف والخشية من عقاب الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. أيها الإخوة المؤمنون، خلق الله عز وجل الإنسان على أمرين مهمين وشيئين متلازمين، هما الشوق والخوف. فالشوق هو الحب الإلهي، والشوق هو الرغبة الأكيدة للانقياد والطاعة. وأما الخوف فهو الحذر والخشية والبعد من المعاصي والذنوب. هذان الأمران وهذان الشيئان، الخوف والشوق، يتجليان في جميع العبادات الظاهرة والباطنة. بل الواقع أن الحياة الإيمانية الإنسانية تتركب من هاتين الصفتين، الخوف والشوق. فالجنة والنار مظهران ومثالان في الدنيا والآخرة للخوف والشوق. قال الله سبحانه وتعالى: وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. أيها الإخوة المؤمنون، الخشية كلمة إيمانية تكرر استعمالها في القرآن الكريم، ويأتي في معناها الخوف والوجل والشفقة والرهبة والوقاية. وقد تكون الخشية فطرية، كما تكون الخشية من الوحوش والموت، وخشية من الوالد والكبار. وقد تكون الخشية محمودة، وهي خشية الله سبحانه وتعالى وطلب الجنة والتعوذ من النار. قال الله سبحانه وتعالى: وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. وقد تكون الخشية مذمومة، وهذه الخشية
الفقر والخشية من الأشياء المادية. الله سبحانه وتعالى يشير إلى هذا المعنى في القرآن الكريم فيقول: اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. فالخشية لله ليس وراءها إلا تعظيم الله عز وجل ومعرفة أسمائه وصفاته وقدرته والرغبة في الثواب والنجاة من العذاب. ذلك لأن الله عز وجل يقول: سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. أيها الإخوة المؤمنون، أكثر الخلق خوفا وخشية من الله سبحانه وتعالى هم الملائكة المقربون الذين لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، والذين لا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ثم في الدرجة الثانية أكثر الخلق خوفا وخشية من الله سبحانه وتعالى الأنبياء والرسل الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ثم في الدرجة الثانية العلماء الذين تحدث الله سبحانه وتعالى عنهم: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ثم في الدرجة الرابعة الجمادات، سواء تكون الحجارة أو تكون الجبال، فإنها أيضا تخشى من الله سبحانه وتعالى. وذلك لأن بعض الأحجار إنها تربط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون، وبعض الجبال إنها تتصدع وتنخر من خشية الله سبحانه وتعالى لو أنزل عليها القرآن الكريم. أيها الإخوة المؤمنون، كان نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد الخاشين، سيد الخائفين من الله سبحانه وتعالى، وكان أرق الناس قلبا وأطهرهم نفسا. إنه كان يبكي أمام الله سبحانه وتعالى حينما يناجيه، وكان يبكي أمام الله سبحانه وتعالى حينما يسمع تلاوة القرآن وحينما هو يتلو القرآن الكريم. مرة إنه أمر عبد الله بن مسعود رضي الله عنه لأن يتلو عليه سورة النساء، فبدأ سورة النساء حتى بلغ إلى هذه الآية: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعيناه تنهمران وتضرفان بالدموع. هذا النبي العظيم محمد صلى الله عليه وسلم ابنه إبراهيم يجود بنفسه، وإنه يبكي وتخرج الدموع من عينه. إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع وإنا على فراقك يا إبراهيم لمحزونون. هكذا النبي صلى الله عليه وسلم قال. هذا سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه كان رجلا بكاء وكان رقيق القلب، إنه لا يملك بكاءه إذا قرأ القرآن الكريم، وكان يقول في خلافته: يا ليتني كنت خضرة تأكلني الدواب، يا ليتني كنت خضرة تأكلني الدواب. وهذا هو سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، إنه كان يقول: وددت لو أني خرجت من الدنيا كفافا لا علي ولا لي، لا علي ولا لي. هكذا كان الصحابة رضي الله عنهم خائفين من الله سبحانه وتعالى وخاشين لله عز وجل. يا أيها الإخوة المؤمنون، الخشية أعلى درجات الإيمان. ما فارق الخشية قلب إلا خرب وفسد. وصدق من قال: من أمن على نفسه فهو منافق، ومن خاف على نفسه فهو مؤمن. وهذا الفضيل بن عياض رحمه الله كان من العلماء والأولياء في القرن الثاني الهجري. إنه كان شاطرا، إنه كان لصا، إنه كان قاطع طريق، لكنه بسبب خشيته وتوبته إلى الله إنه انتقل إلى عابد الحرمين. مرة إنه كان يعشق جارية، فكان
صلى الله عليه وآله وسلم يقول: والله أعلم، والله لو أنتم تعلمون كما أعلم لبكيتم كثيرا وضحكتم قليلا ولخرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله عز وجل وما تلذذتم بالنساء على الفرش. هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قام أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم كل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.